صباح الخيرات، صباح النور. الله يسعد صباحكم. اليوم صحيت الصبح مشيت، فالجو خرافي. طبعا اليوم جمعة، جمعة مباركة عليكم جميعا. ما بعرف، تحسوا بده ينزل مطر وفي هوا، بس في رطوبة طبعا. فقلت أحسن شيء أتمشى، تمشيت، بس هلا كمان بدي أعمل يوغا. يلا دقيقة بس أو 5 ثواني، أنا مالي خلق باليوغا. بس خلص. اللي بيعملوا اليوغا بده يكون عندهم سلام روحي، سلام نفسي، يعني ما في شيء بيدخل مجال السلام عندهم عن جد. يعني أنا بهنيهم والله، وتحية لهم. عندهم الخلق وعندهم يعني مخهم صافي، أرواحهم رايقة، عندهم هيك سلام نفسي وسلام روحي. واليوغا هي طبعا معروفة، يعني هي راحة، بتعيش بعالم آخر. خلينا من اليوغا، خلينا احنا بصباحنا الجميل، وجمعة مباركة. وأحلى إشي هي تماريني أنا طبعا مشان إيدي، الحمد لله، يعني نشكر الله إنه بلشت أحركها وتمام تمام. فإن شاء الله صباحكم مثل قلوبكم، صباح الفل والياسمين، ويسعد لي أوقاتكم. حنطلع هلا live. جمعة مباركة عليكم.